كم مرة حبيت بحياتك صادق؟ مرة واحدة، شوف قابل 1000 مرة. هاي كلها هذه القصائد الغزلية بس لمرة واحدة؟ كانت هذه القصائد غير كافية. أوف. لكنها هربت. هربت بعيدا. وش وقت تعود؟ تعود؟ هذا نفس السؤال طبعا قالت لي يا أمي. سلامي للوالد أكيد. أحبك يمه أموت عليك. قالت لي هم ايش وقت ترجع؟ وخلينا نروح لاهلها، تعرفين امي يعني وتشوفك بهيك حاله وامك هي طبعا يعني تتمنى لك بس الخير، تريدك تعيش حياتك. فقالت تقول لي مرات خلينا نروح لاهلها، وقلت لها بعد ما اريدها ولا اريد اهلها. اوف. العلي ضحكت بعد عيب اضحك لها. اللي خلتنا افز مخنوق بالليل اذا ترجع لها وما ارجع لها. انتهى.